السلام عليكم متابعينا الكرام، ومرحبا بكم في لا فيديو جديده اللي غنتكلموا فيها على مجموعه من المواضيع اللي كتهم كره القدم الوطنيه. غنتكلموا على المسابقات القاريه. اول انتصار للجيش الملكي في دوري ابطال افريقيا، هزيمه قاسيه لنهضه بركان امام بيراميدز المصري، والوداد لم يظهر بالمستوى المطلوب ويتلقى اول هزيمه امام مانيما الكونغولي. غنتكلموا حتى على البطوله الاحترافيه. الدفاع الحسني الجديدي يوقف سلسلة انتصارات المغرب الفاسي، وحسنية أكادير أكبر المستفيدين. يلا بينا. كلش تنافس على الشامبيونز ليغ بعد الحميد ومندي. التدبير كان كارثي ديال بن هاشم، اختيارات ما كانش في المستوى خاصة بالتدريب، القيمة ديال الوداد. الجابري ذاك المستوى اللي باغي يلعب به ما غيسلكوش في البطوله الوطنيه، كيلعب كره. اذا الجيش الملكي كيحقق اول انتصار ليه في دوري ابطال افريقيا هذا الموسم في دور المجموعات. الانتصار كان ب1-0 على شبيبه القبائل برسم الجوله الرابعه من دوري ابطال افريقيا. انتصار مهم من الجيش الملكي خلاه يحيي الامل ديالو انه باش ينافس على التاهل للدور المقبل ولا ربع النهائي، فغتكون منافسه على المركز الثاني امام يونغ افريكانز التنزاني، وغتكون مواجهه المقبله مباشره ما بين الجيش الملكي ويونغ افريكانز، وبالتالي غتكون مباراه مهمه للفريق العسكري. نتمنوا التوفيق للجيش الملكي، انتصار مهم، ولكن واش الجيش عنده فريق اللي قادر انه يقارع كبار القاره ويجيب دوري ابطال افريقيا؟ الجماهير ديالو اللي اكثر من 30 سنه وهي كتسنى لقب ديال الشامبيونز ليغ، وتشوف الفريق ديالها كيتوج بلقب دوري ابطال افريقيا. الجيش كان اول فريق مغربي فتح الباب امام الانديه المغربيه في دوري ابطال افريقيا، لان اول نادي مغربي توج بالشامبيونز ليغ، ولكن غاب الزعيم طويلا. فهل يتزاعم المشهد من جديد؟ ولكن واش الجيش عنده تركيبه بشريه قويه كما قلت باش يقارع الاهلي، باش يقارع سان داونز، باش يقارع الترجي او كبار القاره؟ بكل صراحه انتصار كان مهم، ولكن الجيش مازال ما كيقنعش الجمهور ديالو، مازال ما كيعطيناش اطمئنان بان الجيش قادر انه ينافس على الشامبيونز ليغ ويجيب لقب الشامبيونز ليغ. تركيبه بشريه محترمه، ولكن الجيش مازال اللعابه ديال الجيش كيفتقدوا كما تنقولوا التحراميه ديال الشامبيونز ليغ، وحتى المدرب بكل صراحه النهج التكتيكي ديالو غير مفهوم، الاختيارات ديالو غير مفهومه، التغييرات ديالو مع عمرها ما كتكون ناجحه، قليل فاش كنشوفوا انه كينجح في شي تغيير. وما يمكنش انك تنافس على الشامبيونز ليغ وما عندكش مدرب في المستوى وما عندكش لعابه ديال الشامبيونز ليغ بكل صراحه. زيد على ذلك مجموعه من المشاكل اللي كاينه في فريق الجيش الملكي، سيرتو خط الدفاع، وما تكلكش انك تكون منافس في دوري ابطال افريقيا وانت ما عندكش اطمئنان في قلب الدفاع. ما يمكنلكش تنافس على الشامبيونز ليغ بعد الحميد ومندي. بكل صراحه كاين مشاكل كبيره في الدفاع ديال الجيش عنده اظهره في المستوى، انس باش مستوى كبير، او كارنيرو اللي عطى الاضافه للساهم، ولكن قلب الدفاع مازال فيه مشكل كبير. حتى الفعاليه الهجوميه، هادشي اللي شفنا ان اللعابه ديال الجيش كيفتقدوا الفعاليه الهجوميه. جوج حوايج اللي كتعتمد عليهم الشامبيونز ليغ ناقص الجيش، اللي هي لا غرينتا الواقعيه والفعاليه الهجوميه، وهذا الشيء كيفتقدوا اللعابه ديال الجيش اللي مازال ما كيفرقوش ما بين البطوله على ما بان لي انا وبين الشامبيونز ليغ. مازال ما عرفش ان دوري ابطال افريقيا عنده واحد الاسلوب ديالها خاص في اللعب، وعنده اسلوب ديالها خاص في ربح المباريات، لان اللعابه ديال الجيش كيوصلوا للمرمى ولكن ما كيعرفوش يتعاملوا مع اللمسه الاخيره ولا لا فينيسيون. كنشوفوا داك الانانيه ديال اللعابه، اللاعب الفردي، وبالتالي كتضيع هجمه بغرابه ولا بطريقه بليده على فريق الجيش الملكي. كنتمنوا التوفيق للجيش، ولكن بكل صراحه انا مازال الجيش ما عطانيش اطمئنان. كنشوف انه ما عندوش فريق اللي يقدر انه ينافس على الشامبيونز ليغ. هادشي اللي كاين. من الجيش غنمشيو لنهضه بركان، هزيمه قاسيه لنهضه البركاني امام بيراميدز المصري. بيراميدز اللي ولات عنده نهضه بركان يعني باش نقولوا فريسه سهله، ربحوهم في السوبر افريقي، تعادلوا معهم هنا في المغرب، والبارح 3-0 اسوء مباراه ديال نهضه بركان. المعين الشعباني ما بانش اللمسه ديالو البارح، ما عرفتش كيفاش الاوراق ديال المعين الشعباني تبعثرات بكل صراحه، ما بقاش داك الاسلوب ديالو اللي كنا كنعرفوا، كان انه كيعمر الميليو، انه كان قوي في وسط الميدان، وانه دائما كان قوي في الهجمات المرتده. كنظن الغياب ديال البحيري اثر بشكل كبير على النهضه البركانيه. زيد على ذلك حتى اللاعبين اللي غادروا النهضه، سير شوف في الدفاع كتبان مشاكل في الدفاع، الرحيل ديال دايو وتحيف اثروا على النهضه بركان، لان اللعابه اللي جاوا ما عوضوش الغياب ديالهم. قندوس ما شفنا الاخطاء اللي ارتكب البارح، ما عوضش الغياب ديال دايو والغياب ديال تحيف. نهضه بركان اللي كنا خايفين منه هو اللي وقع، كنا كنقولوا بان نهضه بركان عندها استقرار، منين داو البطوله غيستقروا، غيدعموا التركيبه البشريه ديالهم باسماء اللي هي جديده، ولكن انتدابات ما كانش في المستوى، واللاعبين اللي مشاو اللي جاوا في بلاصتهم ما عوضوهمش، ما قدروش انهم يعوضوا الفراغ ديالهم.
نتمنى حنا التوفيق نهضرت بركان والجيش ملكي تشامبيونز ليغ وغنمشيو لكاس الكونفدراليه. كاس الكونفدراليه الوداد يتلقى اول هزيمه مع بن هاشم على مستوى يعني الوداد من غير كاس العالم للانديه، فاول هزيمه لبن هاشم مع الوداد سواء في البطوله سواء في كاس الكونفدراليه. هذه المره كانت في كاس الكونفدراليه امام مانيما الكونغولي. ماشي المشكل في الهزيمه، الوداد يعني عنده امل ديالو انه كامله انه باش يتاهل الدور المقبل 9 ديال النقاط، ولكن المشكل في التدبير ديال المباراه. التدبير كان كارثي ديال بن هاشم، اختيارات ما كانش في المستوى صحيح، التحكيم ما كانش في المستوى، الملعب، ولكن الوداد من اكثر الفرق المغربيه اللي تعوضات على الادغال الافريقيه. شفنا الوداد في الشامبيونز ليغ، دونك هذا الشيء ماشي مبرر بالنسبه لي انا تقول لي الرطوبه، تقول لي الملعب، تقول لي الحكم. انا كنتكلم على الوداد امكانيات ديالها واش وظفات البارح ولا لا. ما يعاب على بن هاشم مدرب اللي ما عندوش الشجاعه، مدرب اللي ما كيعطيش فرصه للاعبين، مدرب اللي ما كيثيقش في اللاعبين. البارح شفنا اختيارات غير مفهومه، اعتماد على الواسطي. بالنسبه لي الواسطي ما غيقدم حتى شي اضافه للوداد، الناس ياخذ الفرصه الكامله ديالو. شفناه البارح، جبتي لاعبين البارح كانت عندك فرصه انك باش تختبرهم، سيرتو ان مباراه خارج الميدان كنا ممكن نشوفوا ناعم بيار من احسن اللاعبين اللي كانوا في لاكوب دي موند، تعطيه فرصه ينسجم مع الاجواء الافريقيه والادغال الافريقيه. كنا نشوفوا الوافي اللي جاب واحد المبلغ كبير للوداد، وانت عندك مشكل في الدفاع بعد انك جبتي الوادي الوافي ومصدق الا عندك مشكل في الدفاع وما تثقش في المدافعين ديالك سيرشو في ابو الفتح. البارح ولينا شفنا ابو الفتح، كنا نتمنى انا كنت كنتمنى نشوف الوافي. مجموعه من التغييرات اللي كنت كنتسناها البارح ما شفناهاش عند بن هاشم، حتى التغييرات ديالو ولا الكوتشينغ ديالو ما كانش في المستوى. انا برايي الشخصي بن هاشم مدرب كبير، مدرب محترم، ولكن الوداد خاصه مدرب اللي عنده كاريزما اللي هي كبيره، ومدرب من الحجم ديالها. غتقول لي الارقام صالحه والمعطيات صالحه، متفق معك، ولكن واش الوداد تختبرات مع فرق اللي هي كبيره؟ واش الوداد الاداء ديالها كيعكس التركيبه البشريه اللي عندها والاسماء اللي عندها؟ فكاين واحد التناقض اللي هو كبير. بالنسبه لي انا بن هاشم مدرب كبير، ولكن الوداد خاصه مدرب من القيمه ديال الوداد. نمشيو نتكلموا على البطوله الوطنيه والجوله العاشره. الدفاع الحسني الجديدي يفرمل او يوقف سلسله انتصارات المغرب الفاسي اللي كان جاي بقوه، واكبر المستفيدين هو حسنيه اكادير اللي انتصر على اتحاد يعقوب المنصور. دونك مباراه ديال الدفاع الحسني الجديدي انتهت بالتعادل امام المغرب الفاسي. المغرب الفاسي اللي كان جايب واحد الانطلاقه اللي هي قويه، سيرتو بعد فتره ديال التوقف، وشفنا المستوى اللي قدم في المباراه السابقه وانتصار مهم ديالو في المباراه السابقه. البارح كانت قراءه تكتيكيه جيده بالنسبه للمدرب ديال الدفاع الحسني الجديدي، عرف كيفاش يوقف الدفاع ديال المغرب الفاسي ويحد من الخطوره ديال المغرب الفاسي. ولكن بكل صراحه الماس هذه السنه قادم بقوه، ما نتكلموش على المباراه ديال الامس، ولكن استقرار كبير في التركيبه البشريه، عندهم تركيبه بشريه قويه متكامله الخطوط. حتى الماس ملي كيرجع للبطوله كيعطيه واحد القيمه، واحد لا فالور اللي هي كبيره، لان الماس القاعده الجماهيريه ديالو باللاعبين اللي تيكونوا عنده، فيما كتكون عنده شي توليفه قويه ولا تركيبه بشريه قويه، كنشوفوا ان الماس كيمشي بعيد في المسابقه وكيكون منافس قوي لكل الانديه، وسيرتو الابداعات ديال الجماهير واللون الاصفر ديال الجمهور ديال الماس. فهاد السنه ديال الماس غيكون منافس قوي. حسنيه اكادير اكبر مستفيدين، علاش؟ لانه حقق انتصار بعد نتائج سلبيه على اتحاد يعقوب المنصور. صراحه اتحاد يعقوب المنصور هذا الفريق هذا اللي كنشوفوا انا فريق جميل كيلعب كره حديثه، ولكن اللي ناقص اتحاد يعقوب المنصور هو ديك التحراميه ديال القسم الوطني الاول، مازال ما فهمش بطوله برو. فريق تيقدم مستوى كبير، كتلقاه متحكم في المجرى ديال المباراه 80 دقيقه، 10 دقائق الاخرى كيريب كلشي. هادشي شفناه مع مجموعه من الفروق، تيكون هو السباق للتسجيل بعض الاحيان، بعض الاحيان كتقلب عليه النتيجه ديال المباراه، ملي كتسالي المباراه كتلقاه انه هو اللي نهزم. دونك كيبان لي بان المدرب الجابري داك المستوى اللي باغي يلعب به ما غيسلكوش في البطوله الوطنيه. كيلعب كره مفتوحه، كره حديثه، لعب مفتوح ما غيسلككش في البطوله، هذا واقع. لعب بيسك الطريقه كان كيلعب بها عبد الهادي السكيتي مع الحسنيه، وكان تيتلقى اكبر هزائم، كيفرج ولكن في الاخر كيتلقى اكبر هزائم. دونك اتحاد يعقوب منصور مازال خصو يفهم شنو هو القسم الوطني الاول. دابا راه ما بقى له ما يزيد يضيع في النقاط، لان تجاوزنا الجوله العاشره، فما يمكنش انك تزيد تضيع نزيف من النقاط. كان هذا ابرز ما ناقشناه متابعينا الكرام في الحلقه ديالنا. ما تنساوش انكم تشاركونا التفاعلات ديالكم، التعليقات ديالكم والاراء ديالكم.
وما تنسوش انكم تفاعلوا معنا وتابوناو عندنا، ودائما الاراء ديالكم كتهمنا. هذه القناه منكم واليكم. قبل ما نسالي، نفس الشعار كلكم نوار معدي منكم الختام. نتلاقاو في لا فيديو جديده على نفس القناه. ابراهيم القادوري.